الله الرحمن الرحيم. ننطلق في الحصة الثانية للهندسة في الفضاء للسنوات الثالثة ثانوي. في بالطبع الهندسة في الفضاء الحصة الثانية. سنرى كيف نحسب المسافة بين نقطة A ومستوى B معادلته معلومة. كيف نحسب المسافة بين نقطة A ومستوى B معلومة معادلته. إذا النقطة A الإحداثية تاعها x0 y0 z0، والمستوى B المعادلة تاعو A x زائد B y زائد C زائد يساوي 0. المسافة بين النقطة A والمستوى B هي القيمة المطلقة ل AX0 زائد BY0 زائد C زائد 0 زائد D، بمعنى أننا نعوض في المعادلة نتاع المستوى B نعوض X و Y و Z بالطبع هنا زائد D يساوي 0 زائد D يساوي 0. إذا المسافة المطلوبة هي المسافة بين النقطة A والمستوى B هي القيمة المطلقة ل AX0 زائد BY0 زائد C زائد 0 زائد D على الجذر التربيعي ل A مربع زائد B مربع زائد C مربع ل A مربع زائد B مربع زائد C مربع. هكذا نحسب المسافة بين النقطة ومستوى. 17 كيف نبين أن أربع نقاط أو 4 نقاط A B C D تعين رباعي الوجوه. ما هو رباعي الوجوه؟ رباعي الوجوه هو هرم قاعدته مثلث. للبرهان على أن 4 نقاط A B C D تعين رباعي الوجوه يكفي أن نبين أن النقاط A B C مثلا تعين مستوى، كنا قادرين بالطبع أن نهزو A B و D، كنا قادرين بالطبع أن نهزو A C و D أو B C و D تعين مستوى، وأن النقطة دي لا تنتمي إلى المستوى A B C. ما معنى النقطة دي لا تنتمي إلى المستوى A B C؟ معناها الإحداثيات في النقطة دي لا تحقق معادلة المستوى A B C. للبرهان على أن 4 نقاط A B C D تعين رباعي الوجوه يكفي أن نبين أن النقاط A B C مثلا تعين مستوى، وأن النقطة دي لا تنتمي لمستوى A B C. ملاحظة: رباعي الوجوه المنتظم هو رباعي الوجوه جميع أحرفه متقايسة. الحرف هو ما يناسب في المستوى البدل. مثلا هنا عندنا باش يكون رباعي الوجوه منتظم لازم AB يساوي DC يساوي AC يساوي AB يساوي BD يساوي BC. لازم جميع الأحرف تكون متقايسة، بمعنى أن جميع أوجهه مثلثات متقايسة. ثانيا، في رباعي الوجوه منتظم كل حرفين متقابلين متعامدين. شنو هما الأحرف المتقابلة؟ مثلا الحرف AB يقابله DC الحرف DC، والحرف BD يقابله الحرف AC، والحرف BD يقابله الحرف AC، والحرف BC يقابله الحرف AB. إذا في رباعي الوجوه منتظم كل حرفين متقابلين متعامدين. إذا مثلا AB يعامد AC، AB يعامد BC، BC يعامد AD وهكذا. هذا فيما يخص رباعي الوجوه المنتظم. الآن مركز ثقل رباعي الوجوه ABCD هو مرجح الجملة A1 B1 C1.
مركز ثقل رباعي الوجوه ABCD هو مرجع الجملة A1 B1 C1. كيف الآن نحسب حجم رباعي الوجوه ABCD؟ كيف نحسب حجم رباعي الوجوه ABCD؟ حجم رباعي الوجوه هو VABCD يساوي 1/3 في المسافة بين النقطة D والمستوي ABC في مساحة المثلث ABC. إذا 1/3 في المسافة بين النقطة D والمستوي ABC مضروبة في مساحة المثلث ABC مضروبة في مساحة المثلث ABC. بالطبع نقدروا نقولوا هي أيضا الحجم هو أيضا المسافة بين النقطة A والمستوي BCD مضروب في مساحة المثلث BCD طبعا في 1/3 أو يساوي أيضا 1/3 في المسافة بين النقطة B والمستوي ACD مضروب في مساحة المثلث ACD. دونك نقدروا نغيروا القاعدة ونقدروا نغيروا الرأس، حيث المسافة بين النقطة D والمستوي ABC هي المسافة بين النقطة D والمستوي ABC وهو الارتفاع DH يعني شغل مساحة القاعدة في الارتفاع في 1/3 وإس ABC هي مساحة القاعدة ABC في هذه الحالة هي مساحة القاعدة ABC. والآن راح نرجعوا إلى التمرين الأول نخليكم الساعة تقراوا التمرين الأول وتنقلوا المعطيات ومن بعد ننطلقوا في الحل تاع التمرين. إذا بعد ما قرينا التمرين وقلنا بعض المعطيات راح ننطلقوا في الحل. الفراغ منسوب إلى معنى المتعامل والمتجانس. نعتبر من نقطة A التي يحدث فيها 3 0 0 B التي يحدث فيها 0 2 0 والسي التي يحدث فيها 0 0 1. بين أن النقطة A B C تعين مستويا. كنا درنا مثال من الشكل هذا وراح نتابعوه فيما بعد في التمرين الثاني. عين شعاعا ناظميا للمستوي ABC. ايضا درنا سؤال من الشكل هذا. عين معادله ديكارتيه للمستوي ABC لتكون النقطه دي التي يحدث فيها 1 1 1. بين ان النقط ABCD تعين رباعي وجوه. ثم احسب المسافه بين النقطه D والمستوي ABC. إذا السؤال الأول ألف بين أن النقاط A B C تعين المستوى. إذا راح نحسبوا مركبات الأشعة AB AC و BC. مركبة الشعاع AB هي -3 2 و0. مركبة الشعاع AC هي -3 0 و1. ثم مركبة شعاع BC هي 0 -2 و1 بالطبع لاحظوا بأن الأصفار ماهيش في نفس الرتبة. إذا الشعاعين AB و AC غير مرتبطين خطيا.
إذا عندنا نقدروا نقولوا أن ناقص 3 على ناقص 3 لا يساوي 0 على 1. إذا عندنا نسبتين غير متساويتين. إذا AB و AC غير مرتبطين خطيا، غير مرتبطين خطيا. ومنه النقط ABC ليست في استقامية وتعين مستوى، إذا بينا بلي النقط ABC تعين مستوى. عين شعاع نظميا ان للمستوى ABC. اذا نضع ان المركبات تاعو A B C وراح نكتبوه باللي ان يعامل AB وان يعامل AC. ما معناها ان يعامل AB؟ معناها الجدار السلمي تاع ان في AB يساوي 0. ما معناها ان يعامل AC؟ معناها الجدار السلمي تاع ان في AC يساوي 0. ومنه نحصل على الجملة التالية: ان في AB، ان في AB عندنا ناقص 3A ناقص 3A زائد 2B يساوي 0. ثم ان في AC، ان في AC معناها ناقص 3A زائد C يساوي 0، زائد C يساوي 0. بالطبع نقدروا وحده من هذو نحددوها، نعطيو لها قيمه من هذا. ممكن نضع A يساوي 2. علاش؟ باش نلقاو بي ما فيش قسم. اذا لو كان A يساوي 2 يصبح عندنا ناقص 6 زائد 2B يساوي 0، بمعنى ان B يساوي 3. وبالطبع عندنا ناقص 6 زائد C يساوي 0، أي C يساوي 6. ومنه N الذي مركباته 2 3 6 هو شعاع ناظمي للمستوي ABC. وجدنا الشعاع الناظمي. الآن طلب منا قالنا عين معادلة ديكارتية للمستوي ABC. عين معادلة ديكارتية للمستوي ABC. إذا معادلة ديكارتية للمستوي ABC من الشكل: معادلة ديكارتية للمستوي ABC من الشكل من أي شكل؟ إذا من الشكل 2x زائد 3y زائد 6z زائد d يساوي 0. راح نقولوا بلي وحدة من النقط تحقق المعادلة، ولكن إحداثيات سي تلاحظوا بأنني هزيت النقطة الإحداثية تاعها أسفل، والسي التي إحداثيها 0 0 1 تحقق المعادلة. أي عندما نعوضوا إكس بصفر وإيغاك بصفر وزاد بواحد نوجدوا بلي 6 زائد دي يساوي 0، ومنه دي يساوي ناقص 6. ومعادلة المستوي ABC، المستوي ABC هي ومعادلة للمستوي ABC هي ماذا؟ 2x زائد 3y زائد 6z ناقص 6 يساوي 0.
هذه إذا فيما يخص معادلة المستوي ABC. لتكن النقطة D التي إحدى فيها 1 1 1 بين أن النقط ABCD تعين رباعي الوجوه. إذا النقطة D الإحداثية تاعها 1 1 1 ومطلوب منا باش نبينوا باللي النقط ABCD تعين رباعي الوجوه. وحنا شفنا باش ربع نقاط للبرهان على ان ربع نقط A B C D تعين رباعي الوجوه يكفي ان نبين ان النقط A B C مثلا تعين المستوي، هذه درناها. وان النقطه دي لا تنتمي للمستوي A B C، وان النقطه دي لا تنتمي للمستوي A B C. كيف نبينوا باللي النقطه دي لا تنتمي للمستوي A B C؟ راح نبينوا باللي الاحداثيات نتاع دي، باللي الاحداثيات تاع دي ما تحققش معادله المستوي A B C. إذا باه نقطة ما تنتميش للمستوي اللي نعرفوا المعادلة تاعو يكفي باش نبينوا باللي الإحداثية تاع النقطة تاعنا ما تحققش المعادلة. إذا بتعويض إحداثيات هذه بالطبع إحداثيات النقطة دي في معادلة المستوي ABC، في معادلة المستوي ABC نجد ماذا؟ نجد 2 في 1 زائد 3 في 1 زائد 6 في 1 ناقص 6، وبالطبع هذه ما تساويش صفر. ناقص 6 لا يساوي صفر، ناقص 6 لا يساوي صفر. راح نوجدوا 5 بالطبع، 5 6 ناقص 6 صفر، 2 زائد 3 5. إذا دي لا ينتمي إلى المستوي ABC، وما دام النقطة دي ما تنتميش للمستوي ABC إذا النقط ABCD تعين رباعي الوجوه، ومنه النقط A B C D تعين رباعي وجوه، تعين رباعي وجوه، تعين رباعي وجوه. إذا بسيطة يكفي باش نبينوا بلي النقطة بلي إحداثيات النقطة دي ما تحققش المعادلة تاع المستوي ABC. سؤالها يقول احسب المسافة بين النقطة دي والمستوي ABC. احسب المسافة بين النقطة دي والمستوي ABC. كيف نحسب المسافة بين نقطة ومستوي؟ كنا شفنا المسافة بين نقطة ومستوي. كيف نحسب المسافة بين النقطة A إحداثيتها x0 y0 z0 ومستوي B معادلة له هي ax زائد by زائد cz زائد d يساوي 0. المسافة هي القيمة المطلقة لax 0 زائد by 0 زائد cz 0 زائد d على الجذر الطبيعي ل a مربع زائد b مربع زائد c مربع. إذا نحسب المسافة تاعنا. المسافة بين النقطة دي والمستوي ABC تساوي القيمة المطلقة لأكس 0 زائد بي اكس 0 زائد سي زائد 0 زائد دي، حيث اكس 0 واي اكس 0 وزد 0 هي إحداثيات النقطة دي. وبالطبع عوضناها في معادلة المستوي ABC اللي وجدناه هو 2 اكس زائد 3 y زائد 6 زائد ناقص 6 يساوي 0. راح نعوضوا اكس بواحد وy بواحد وزد بواحد اللي هي الإحداثيات تاع النقطة دي. إذا 2 في 1 وإن كان كنا حسبناها من قبل زائد 3 في 1 زائد 6 في 1 ناقص 6 على الجذر الطبيعي ل A مربع زائد B مربع زائد C مربع. ال A وال B وال C هي بالطبع المركبات تاع الشعاع النظيمي، هي مركبات الشعاع النظيمي وهي
2 3 و6. مربع 2 هو 4 بالطبع، مربع 3 هو 9 ومربع 6 هو 36. إذا واش نوجدوا؟ عندنا 5 بالطبع نوجدوا بالفوق 5، 2 زائد 3 5، هذه الصفر القيمة المطلقة هي 5 هي 5. الآن عندنا 36 والربعة 40، 40 و9 49. إذا الجذر 49 وجذر 49 هو 7. إذا المسافة بين النقطة دي والمستوى ABC هي 5 على 7، هي 5 على 7. هذا إذا فيما يخص المسافة بين النقطة دي والمستوى ABC. إذا نراجعوا التمرين تاعنا. في السؤال الألف طلب منا باش نبينوا باللي نقط ABC تعين المستوي. حسبنا مركبات الأشعة ABAC وBC نعطهم، ولاحظنا بأن AB وAC غير مرتبطين خطيا. إذا النقط ABC ليست في استقامية وتعين مستوي. كيف وجدنا شعاعنا الناظميا لهذا المستوي؟ فرضنا بلي هذا الشعاع الناظمي المركبات تاعو هي ABC، وقلنا أن هذا الشعاع يعامد AB ويعامد AC، يعامد AB ويعامد AC. معناها الجدار السلمي لآن في AB يساوي 0 والجدار السلمي لآن في AC يساوي 0. نترجموهم إلى معادلات. الجدار السلمي الأول يعطينا ناقص 3A زائد 2B يساوي 0 لأن AB و N. إذا ناقص 3A زائد 2B زائد 0 في C يساوي 0. ناقص 3A زائد 2B يساوي 0، وN في AC يساوي ناقص 3A زائد 0 في B زائد 1 في C، يعني ناقص 3A زائد C يساوي 0. وضعنا A يساوي 2، عندنا هزينا A يساوي 2 وما هزيناش A يساوي 1، ما هزيناش C. لماذا ما هزيناش C؟ لأن هنا نشوفوا باللي الأفضل هي اللي نحددوها باش تكون عندنا الحسابات أبسط. وزينا يساوي 2 لأن لأن 2B لازم يكون زوجي، إذا لازم نضربو في عدد زوجي. إذا يساوي 2 ونوجدو ناقص 6 زائد 2B يساوي 0. هذا مش معناه بأننا ما نقدروش نخيروا يساوي 1 ولا ما نقدروش نخيروا C يساوي 1. نقدروا نخيروا وإنما نلقاو شعاع ناظمي آخر ويكون فيه بعض الكسور. في الأخير ممكن نعملوا المعادلة. إذا عندنا B يساوي 3، ثم عندما نعوضوا في المعادلة الثانية نوجدوا C يساوي 6 ونوجدوا باللي الشعاع الناظمي لهذا المستوي هو N مركباته 2 3 6، 2 3 6. معادلة ديكارتية للمستوي ABC راح تكون من الشكل 2x زائد 3y زائد 6z زائد d يساوي 0. 2x زائد 3y زائد 6z زائد d يساوي 0. والإحداثيات سواء A ولا B ولا C تحقق هذه المعادلة. نختار واحدة منهم ونجدوا القيمة تاعها. أنا خيرت النقطة C، ولكن إحداثية النقطة C تحقق المعادلة. نعوض. إذا هذه نعوضها بواحد، هذه نعوضها بواحد، وهذه نعوضها بواحد باش نوجدوا المعادلات. هذه نعوضوها عفوا بصفر، وهذه نعوضوها بصفر، وهذه نعوضوها بواحد ونوجدوا دي. إذا نوجدوا 6 زائد دي يساوي صفر، معناها دي يساوي ناقص 6. عوضنا إكس بصفر، عوضنا إيكغيك بصفر، عوضنا زد بواحد اللي هي إحداثيات النقطة سي. وكنا قادرين باش نحاولوا نعوضوا بإحداثيات النقطة A ولا B ونوجدوا نفس النتيجة دي يساوي ناقص 6. ومنه معادلة للمستوي ABC هي 2x زائد 3y زائد 6z ناقص 6 يساوي 0. الآن د يطلب منا قلنا اثبت من نقطة ABC تعين رباعي وجوه. كيف نبينوا بلي راح تعين رباعي وجوه؟ لازم نبينوا بلي لهنا النقطة دي ما تنتميش للمستوي ABC. باش نبينوا بلي النقطة دي ما تنتميش للABC لازم نبينوا بلي الإحداثية تاع النقطة دي ما تحققش
معادلة المستوي ABC، ولهذا عوضنا في معادلة ABC بإحداثيات النقطة D اللي هي 1 1 1. إذا تصبح عندنا 2 في 1 زائد 3 في 1 زائد 6 في 1 زائد D يساوي 0. عفوا D هو ناقص 6، إذا ناقص 6 واش نوجدوا 5 لا يساوي 0. إذا مثلا إحداثيات النقطة D لا تحقق معادلة المستوي ABC، وبالتالي النقطة D لا تنتمي إلى المستوي ABC، ومنه النقط A B C D تعين رباعي وجوه. المطلب الأخير قلنا احسب المسافة بين النقطة D والمستوي ABC. احسب المسافة بين النقطة D والمستوي ABC. وجدنا المسافة بين النقطة D والمستوي ABC حسب القاعدة تاعنا اللي هي القيمة المطلقة ل A صفر زائد B صفر زائد C زائد صفر زائد B على الجذر التربيعي ل A مربع زائد B مربع زائد C مربع، حيث X صفر و Y صفر و Z صفر هي إحداثيات النقطة D، و A و B و C هي مركبات الشعاع النظري. إذا تساوي، نعوضوا في المعادلة نتاع المستوي ABC، نعوضوا بإحداثيات النقطة D نوجدوا 5، وعلى الجذر التربيعي تاع 2 مربع زائد 3 مربع زائد 6 مربع، بالطبع 2 و 3 و 6 هي مركبات الشعاع النظري، ونوجدوا جذر 49 اللي هو 7. إذا نوجدوا المسافة بين النقطة D والمستوي ABC هي 5 على 7. الآن راح نرجعوا إلى التمرين السابق. كان عندنا النقطة A إحداثياتها 1 0 ناقص 1، نقطة B إحداثياتها 2 2 3، نقطة C 3 1 ناقص 2، والنقطة D ناقص 4 2 1. بين النقطة ABC تعين رباعي الوجوه، واحسب حجم رباعي الوجوه ABCD، علما أن معادلة المستوي ABCD شفناها المرة الماضية هي 2x ناقص 3y زائد z يساوي 0. خليكم تشوفوا التمرين الساعد في البروفيل وننطلقوا في الحل تاعو. كنا شفنا المرة الماضية مساحة المثلث ABC هي 3 جذر 14 على 2، هي 3 جذر 14 على 2 سنتيمتر مربع. كنا شفنا المرة الماضية، كنا شفنا باللي المثلث ABC قائم في A، وحسبنا المساحة تاع المثلث ABC، وكنا بينا بلي نقطة ABC تعين مستويين، ومعادلة المستوي ABC معادلة المستوي ABC هي 2x ناقص 3y زائد z يساوي 0. المطلوب هو حساب حجم رباعي الوجوه ABCD، وكنا شفنا ماذا نعني بحجم رباعي الوجوه. كيف نحسب حجم رباعي الوجوه ABCD؟ حجم رباعي الوجوه هو 1 على 3 في المسافة بين النقطة D والمستوي ABC في مساحة المثلث ABC. إذا التمرين رقم 2، أول شيء نبينوا بلي النقطة ABCD تعين رباعي الوجوه. واش نديرو؟ لازم نبينوا بلي إحداثيات النقطة D لا تحقق معادلة المستوي ABC. إذا بالتعويض بإحداثيات النقطة D في معادلة
المستوي أ بي سي في معادلة أ بي سي ماذا نجد؟ نجد إذا 2 في ناقص 4 ناقص 3 في 2 زائد 1 ناقص 1 يساوي. بالطبع راح نوجدوا هنا ناقص 8 ناقص 6 معناها ناقص 14 إذا لا يساوي 0 ومنه دي لا ينتمي إلى المستوي أ بي سي ومنه النقطة دي لا تنتمي للمستوي أ بي سي والنقط بالطبع أ بي سي دي تعين رباعي وجوه تعين رباعي وجوه. السؤال اللي بعده احسب حجم رباعي الوجوه أ بي سي دي. باش نحسبوا حجم رباعي الوجوه أ بي سي دي لازم أول شيء لازم نحسبوا المسافة بين النقطة دي والمستوي أ بي سي. لازم نحسبوا المسافة بين النقطة دي والمستوي أ بي سي وتساوي بالطبع القيمة المطلقة ل 2 في ناقص 4 ناقص 3 في 2 زائد 1 ناقص 1 على الجذر التربيعي لمربع 8 إذا 8 مربع زائد ناقص 3 مربع زائد 1 مربع زائد 1 مربع أ مربع زائد ب مربع زائد سي مربع. وهنا بالطبع 1 ناقص 1 تروح عندنا ناقص 8 ناقص 6 معناها ناقص 14 القيمة المطلقة لناقص 14 هي 14 على الجذر التربيعي عندنا 4 و9 و1 9 و1 10 و4 14 إذا 4 و9 و1 معناها 14 و14 على جذر 14 عندما نطقوا المقام نوجدوا جذر 14 وحدة حجم وحدة حجم عفوا لا عفوا هذه المسافة وحدة أطوال وحدة أطوال. الآن حساب حجم رباعي الوجوه حساب حجم رباعي الوجوه. إذا حساب حجم رباعي الوجوه في أ بي سي دي يساوي 1 على 3 في المسافة بين النقطة دي والمستوي أ بي سي في مساحة المثلث أ بي سي في مساحة المثلث أ بي سي. إذا المسافة حسبناها هي جذر 14 إذا 1 على 3 في جذر 14 في مساحة المثلث أ بي سي اللي هو 3 جذر 14 على 2 3 جذر 14 على 2. بالطبع نقدروا نختزلوا 3 مع 3 جذر 14 في جذر 14 يساوي 14 على 2 ويساوي 7 وحدة حجم 7 وحدة حجم. إذا كانت الوحدة هي السنتيمتر كنا نقولوا 7 سنتيمتر مكعب 7 سنتيمتر مكعب. إذا هذا كيف وجدنا حجم رباعي الوجوه حجم رباعي الوجوه. وننتقل إلى معلومة أخرى. إذا كيف نكتب معادلة سطح كرة مركزها أوميغا ونصف قطرها ال. واش نقصدوا بسطح الكرة؟ ما نقصدوش الكرة كاملة وإنما الغلاف فقط غلاف هذه الكرة الغلاف تاع الكرة هي اللي نقصد بها سطح الكرة. كيف نكتب معادلة سطح كرة مركزها أوميغا ونصف قطرها ال. أول سطح الكرة S هو مجموعة النقط N
من الفضاء التي تحقق أوميغا ان يساوي ار، التي تحقق أوميغا ان يساوي ار، يعني المتساوية المسافة عن نقطة ثابتة أوميغا اللي هي راح نسميوها مركز سطح الكرة. إذا سطح الكرة اس هو مجموعة النقط ان من الفضاء التي تحقق أوميغا ان يساوي ار، ار هو عدد حقيقي موجب تماما، وهو عدد حقيقي موجب تماما. إذا ربما نزيدوا بلي أوميغا نقطة ثابتة من المستوي و عدد حقيقي موجب تماما. إذا نقطة ثابتة من الفضاء هي مركز سطح الكرة، و عدد حقيقي موجب تماما هو نصف قطر سطح الكرة، ومعادلة لها هي x ناقص x صفر زائد y ناقص y صفر، x ناقص x صفر لكل مربع زائد y ناقص y صفر لكل مربع زائد z ناقص z صفر لكل مربع يساوي r مربع. هذه هي معادلة سطح الكرة، تاعنا. إذا كتطبيق على هذا عين معادلة لسطح الكرة اس. إذا كتطبيق معادلة لسطح الكرة التي مركزها أوميغا إحداثية 1 ناقص 1 2 ونصف قطرها 2. خليكم تكتبوا هذه المعادلة ومن بعد نكتبوها مع بعض. وهذا التطبيق الثاني. عين أوميغا مركز سطح الكرة ونصف قطرها R التي معادلة لها x مربع زائد y مربع زائد z مربع زائد 2 y ناقص 6 z ناقص 15 يساوي 0. التطبيق الأول اللي هو بسيط، نكتبوا فقط معادلة سطح الكرة. إذا حل التطبيق 1. عندنا معادلة سطح الكرة S
ومعادلة لسطح الكرة اس هي إكس ناقص إكس صفر يعني ناقص واحد لكل مربع زائد إيكغيك ناقص واحد معناها زائد واحد لكل مربع زائد ناقص 2 لكل مربع يساوي 4 هذه هي معادلة سطح الكرة S. والآن نرجع إلى تطبيق رقم 2 ولحل تطبيق رقم 2 راح نذكروا ببعض النتائج. عندنا إكس مربع زائد ألفا إكس يساوي إكس مربع زائد ألفا إكس يساوي إكس زائد ألفا على 2 لكل مربع ناقص ألفا مربع على 4 بالطبع لو كان نعاودو ننشرو هذه نوجدو إكس مربع زائد ألفا إكس لأن عندنا إكس مربع زائد ألفا مربع على 4 هذا عندنا مربعوه اللي هو ألفا مربع على 4 زائد 2 في إكس في ألفا على 2. إذا نكتبها ربما لو كان نعاودو ننشروها هي إكس مربع زائد ألفا مربع على 4 اللي هو مربع ألفا على 2 زائد 2 في إكس في ألفا على 2 ناقص ألفا مربع على 4. بالطبع ألفا مربع على 4 ناقص ألفا مربع على 4 صفر و2 تختزل مع 2 ونوجدو إكس مربع زائد ألفا إكس. إذا فعلا إكس مربع زائد ألفا إكس يساوي إكس زائد ألفا على 2 زائد ألفا على 2 ناقص ألفا مربع على 4. كمثال على هذا نقدروا عندنا إكس مربع زائد 4 إكس يساوي إكس الألفا تاعنا هو 4 إذا زائد 4 على 2 معناها 2 لكل مربع ناقص ألفا على 2 هو 2 عندما نربعوه نلقاو 4 إذا ناقص 4. الآن لو كان جات عندنا إكس مربع زائد 3 إكس بالطبع راح تصبح عندنا إكس زائد 3 على 2 لكل مربع ناقص 9 على 4 اللي هو مربع 3 على 2. الآن بالطبع راح يكون عندنا إكس مربع ناقص ألفا إكس يساوي إكس ناقص ألفا على 2 لكل مربع ناقص ألفا مربع على 4 يعني تبدل من غير الإشارة ناقص ألفا على 2. إذا إكس ناقص ألفا على 2 لكل مربع ناقص ألفا مربع على 4. كمثال لو كان نهزو إيكغيك مربع هذا ما يهمش إكس ولا إيكغيك ولا زد إيكغيك مربع ناقص 6 إيكغيك يساوي إذا إيكغيك ناقص 6 على 2 هو 3 لكل مربع ناقص مربع 3 اللي هو 9. إيكغيك مربع ولا زائد مربع باش نفهموا بلي تصلح من أجل كل متغير زائد مربع زائد عفوا ناقص زائد واش يمدلنا الزائد لأن الألفا هو 1 إذا ناقص 1 على 2 لكل مربع ناقص مربع 1 على 2 اللي هو 1 على 4. إذا نرجع الآن للتطبيق. عين أوميغا مركز سطح الكرة أس ونصف قطرها R التي معادلة لها هذه باش نقدروا نعرفوا إحداثية سطح الكرة إحداثية مركز سطح الكرة ونصف القطر تاعها لازم الساعة نكتبوا معادلة سطح الكرة من هذا الشكل. لكن قدرنا نكتبوا هذا الشكل هذا يوليو بالمطابقة نقدروا نعرفوا إحداثية مركز سطح الكرة اللي هي صفر إلى صفر زائد صفر ونصف قطرها اللي هو R. إذا أول شيء نحاولوا نبسطوا الكتابة
تاع مركز تاع معادلة سطح الكرة. إذا ما هي معادلة سطح الكرة راح عندنا؟ إذا معادلة سطح الكرة اللي مدلنا هي إكس مربع زائد إيكغيك مربع زائد زد مربع زائد أو زائد 2 إيكغيك ناقص 6 زد ناقص 15 يساوي صفر. إكس مربع ما كان ما عندناش إكس، دونك إكس مربع نقدروا نكتبوها إكس ناقص صفر لكل مربع لأنه ما كانش معاه إكس زائد إيكغيك مربع زائد 2 إيكغيك زائد زد مربع ناقص 6 زد ناقص 15 يساوي صفر. نبداو بإيكغيك مربع زائد 2 إيكغيك هو بالطبع حسب الشيء اللي شفنا من قبل هو إيكغيك زائد الألفا تاعنا هو 2 على 2 معناها 1 إذا زائد 1 لكل مربع ناقص مربع 1 اللي هو 1 وزاد مربع ناقص 6 زاد هو زاد ناقص 6 على 2 6 على 2 معناها 3 لكل مربع ناقص 9 ناقص 15 يساوي صفر. بالطبع تصبح عندنا إكس ناقص صفر لكل مربع زائد إيكغيك زائد 1 لكل مربع زائد زاد ناقص 3 لكل مربع يساوي. هنا عندنا ناقص 1 ناقص 9 معناها ناقص 10 ناقص 10 ناقص 15 ناقص 25 ننقلوها للطرف الثاني تصبح 25 و25 هو مربع 5 هو مربع 5 معناها بسطنا كتابة المعادلة الذكاتية لسطح الكرة صبحت من الشكل إكس ناقص صفر لكل مربع زائد إيكغيك زائد 1 لكل مربع زائد زاد ناقص 3 لكل مربع يساوي 5 مربع. واش نلاحظوا؟ نلاحظوا بلي نقدروا نزيدوا نبينوا إكس صفر وإيكغيك صفر وزاد صفر لأن إيكغيك زائد 1 هي في الحقيقة إيكغيك ناقص 1 لكل مربع زائد زاد ناقص 3 لكل مربع يساوي 5 مربع. إذا بالمطابقة مع معادلة سطح الكرة إكس صفر يساوي صفر بالطبع وإيكغيك صفر يساوي ناقص 1 وزد صفر يساوي 3. إذا ومنه مركز سطح الكرة اس هو النقطة A هو النقطة أوميغا التي إحداثيتها صفر ناقص 1 3 هو صفر ناقص 1 3 ونصف قطرها ما هو R يساوي 5 هو R يساوي 5. إذا هذه كيف نقدروا نبينوا باللي نوجدوا مركز سطح الكرة ونصف القطر تاعها. الآن لو كان عندما بسطنا هذه المعادلة يعني لو كان ما قالناش باللي راهي معادلة سطح الكرة رايحين نشوفوا هل هي معادلة سطح الكرة ولا لا. إذا عندما بسطناها وجدنا باللي إكس ناقص صفر لكل مربع زائد 1 لكل مربع زائد زاد ناقص 3 لكل مربع يساوي صفر ماشي يساوي 5 مربع كامل يساوي صفر. التم ماهيش سطح كرة وإنما هي عبارة عن نقطة واحدة الإحداثية تاعها هي صفر ناقص 1 3. ولو كان وجدنا مجموع هذه المربعات يساوي عدد سالب مش عدد موجب عدد سالب كنا نقولوا مجموعة النقط هي مجموعة خالية لأن مجموع ثلاث مربعات ما يقدرش يساوي عدد سالب. مجموع ثلاث مربعات ما يقدرش يساوي عدد سالب. إذا هذه هي معادلة سطح الكرة. إذا هذا واش راح نزيدو نطبقوا ليه المرة المقبلة كيف
نكتب تمثيل وسيطي لمستقيم دلتا يشمل نقطة أ إلا الإحداثية تاعها إكس صفر يبقى صفر زائد صفر، وشعاع توجيهه شعاع توجيه المستقيم بالطبع هو أو المركبات تاعو ألفا بيتا غاما. إذا هذا الشيء اللي راح نطرقوا ليه ابتداء من الحصة المقبلة، وإلى اللقاء إذا في الحصة المقبلة إن شاء الله.